يا السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. هذا الفيديو ديال اليوم غادي يكون واحد الفيديو واعر مختلف على كاع لي فيديو اللي شفتو من قبل. غادي نحاول ندير الماكسيموم باش نصور لكم شي فيديو زوين. المهم بقاو معايا وتبعوا معايا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر، غتشوفوا شي حاجه طوب. وعد الحر دين عليه. المهم انا وعدتكم بانكم غتشوفوا شي حاجه واعره. انا غادي ندير الماكسيموم باش نصور لكم شي حاجه واعره بزاف. غنمشيو لواحد المدينه، غتكون واحد التصافيره زوينه واعره بزاف. غنصوروا الطريق، غنصوروا تما ملي نوصلوا. المهم بزاف ديال اللعيبات غادي نكونوا واعرين، غادي يعجبوكم. ما تبخلوش علينا بالزر لايك، واللي اول مره كيشوف هذا الوجه هذا يفرقع ابوني دابا ويخلي لينا لايك. وحاجه مهمه بزاف، ثلاثه ديال الكومنتات الاولين في هذا الفيديو، اصحاب ثلاثه الكومنتات غندوز الكومنتات ديالهم في الفيديو الجاي وغندوز لهم ديديكاس. يلا ما تنساوش خليو التعاليق ديالكم، ثلاثه ديال التعاليق الاولين غيدوزوا في الفيديو الجاي. بقاو معايا خوتي وتهلاو ليا في ريوسكم وتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. يلا فرجه ممتعه. يا صباح الخير خوت، صباح عليكم، كلشي مزيان، امور هانيه. نتمنى تكونوا كاملين بخير. الا كنتو كتشوفوا هذا الفيديو في الصباح نتمنى ان النهار ديالكم يدوز بخير، ولا كنتو غادي تشوفوه في العشيه نتمنى ان النهار ديالكم يكون داز بخير. المهم دابا انا وصلت للمحطه دابا. الكار هو هذا، وكاين الطاكسي هنايا. الكار هو داير 20 درهم والطاكسي 35 درهم، ولكن المشكل باقيين بجوج ما خارجينش، باقيين الطاكسي خصينو البليص. والكار حتى هو يا راكم عارفين الروطار ديال الكيران غادي يطاق الخميسات، غادي يبقى فيها عاد غادي يدخل المكناس. المهم نوصلوا للمكناس ونصوروا لكم شي لعيبات في الطريق بعدا على ما نوصلوا للمدينه اللي حنا غاديين ليها. السلام عليكم خوتي خواتاتي. المهم انا وصلت دابا للمحطه ديال المكناس ووقع ليا مشكل. انا دابا يلاه خرجت من عند البوليس. البلان اللي وقع ليا هو ملي نزلت في المحطه ديال المكناس، خرجت قدام المحطه، طلقت الفيديو، بديت كنصور وغادي جيت الطاكسيات ديال الافران واحد شويه وحبست الفيديو. صورت واحد 30 ثانيه ولا 40 ثانيه وحبست الفيديو، وبقى التليفون يعني لاصق في السيبوره. ومشيت عند مالين الطاكسيات، سولت واحد السيد قلت له اخويا الطاكسي ديال الافران، قال لي ها هو. قلت لي شحال عندك من بلاصه؟ قال لي جوج. المهم ملي قال لي جوج قلت انا ودي بما جمع واحد ثلاثه البلايص اللي باقيين خاصين وانا هو اربعه، يعني غنكملوا سته. نمشي نفطر حيت كنت باقي بلا فطور. يلاه بديت غادي باغي نفطر، هو يتبعني واحد السيد عيط عليا قال لي اجي لياه. جيت عنده قلت ليه اش كاين؟ قال لي اش داكشي كتصور تما؟ قلت ليه كنصور راسي. قال لي يلاه معايا عند البوليس راك صورتيني. قلت ليه لا ما صورتكش. قال لي والو غتمشي معايا عند البوليس ولا غنشنق عليك، قالها بهذه الطريقه هذه. المهم انا عارف راسي ما مصوروش. قلت له يا ودي علاش غنمشيو عند البوليس حنايا؟ اجي شوف نتايا الفيديو براسك، الا لقيتي راسك هنايا ديك الساعه عندك الحق تتابعني. قال لي لا يلاه معايا عند البوليس. ملي سمعني انا بحال بديت كنهرب شويه، لصقني زعما راني صورته زعما وبغى يتابعني هوايا. المهم تعفر ودار يديه في جيب، قال لي والو غتمشي معايا عند البوليس دابا. تبعته مشينا عند البوليس. تبعونا واحد ثلاثه المنافقين من هذوك مالين الطاكسيات، ما عرفتش واش مالين الطاكسيات ولا غير كيف ما تنقولوا. المهم تيدبروا على روسهم تما وداك الشيء. مشينا دخلنا عند البوليس، كانوا جوج ديال البوليس اللي كانوا في الباب. سلمت عليهم بحال هكا، قالوا لي لاكارت ديالك، عطيتهم لاكارت ناسيونال. قال لي اجي معايا واحد، دخل لاكارت لواحد البيرو، واحد مشى معايا لواحد البيرو اخر. قال لي راه داك التليفون ديالك، عطيته التليفون. قال لي جبد لي الفيديوهات. ودخل معنا هذاك السيد اللي قال لي راك صورتيني، وواحد ثلاثه اخرين حتى هما دخلوا تما لهذاك البيرو. المهم عطيته التليفون، جبت لي الفيديو اللي صورت. قلت لي اخويا الفيديو اللي صورت قدام المحطه دابا شافو. قال لي شنو كدير انت، علاش كتصور؟ قلت لي عندي شين في اليوتيوب. قال لي انت فلوغر؟ قلت لي المهم وريني الفيديوهات، وريته الفيديوهات شافهم. قلت ليه مني درت ديبارمنت تيفلت، قلت لي راني جاي كنصور في الكار غير الطريق، وملي وصلت لهنايا راني صورت غير واحد 30 ثانيه كنصور فيها غير راسي. المهم شاف داك الشيء. هذاك خونا في الاول كان دافع كبير وبارك كيقاجم وتيهضر وبيلبقني، ولكن ملي شاف الفيديو الاول الثاني الثالث ما كاينش فيه هويا، بدا كيتراجع للور. قال لي لا شوف التصاور، لا ما كانش في الفيديوهات راه غيكون داير التصاور. دخلت للكالوري ديال التصاور شافهم، شاف قلب الكالوري كله، يعني تيهبط وتيطلع بالزربه راكم عارفين. المهم شاف داك الشيء ما كاين والو. المنافقين الاخرين بداو كيقولوا ليه لا راه صور وسيدي وحنا شفناه وكذا، وهذا ما قال ليه والو، راه هضر معاه بطريقه زوينه وانا ندور فيهم. قلت لهم نتوما ماشي رجال، كلكم منافقين وكذابه قدام البوليس. قلت هو السيد كيقول لي يلاه معايا عند البوليس ولا غادي نشنق عليك، وانت كتقول لي لا راه هضر معاه بطريقه زوينه وقال لي الله يرضي عليك. المهم هذاك الشاف قال لي
منين جيتي وفين غادي؟ قلت لي جيت من تيفلت وغادي الافران. وملي شاف الفيديو سمع الهضره اللي كنقول بانني طريق غادي الافران. المهم الفيديو اللي صورت قدام المحطه انا غنحطو لكم دابا وانتم غادي تشوفوا وغادي تعرفوني بانني ما صورتش هذاك السيد. غير هو. السلام عليكم من جديد خوتي خواتاتي، مرحبا بكم. من بعد ساعه وربع ديال الطريق حطنا الكار في المحطه ديال مكناس على المحطه. ومن بعد ما حطنا دابا غادي نمشي نفطر لانني باقي انا اصلا ما فطرتش. غادي نفطر ان شاء الله، ومن بعد غادي نشدو هذيك الساعه الطريق لمدينه الافران. الطاكسيات هما هادو. هذا كاين الطاكسيات ديال جميع المناطق اللي مجاوره لمدينه مكناس. اذا نتلاقاو معكم عاوتاني في الطريق ولا ملي نكون كنفطر. غير هو التليفون ملي حبست انا الفيديو بقى لاصق في السيبوره كيحسب لي واش انا كنصور. المهم هذاك الشاف بدا تيهضر معايا قال لي واش عارف القانون ديال التصوير وداك الشيء. قلت لي راني عارف انني ما عنديش الحق انني نصور شي واحد الا بالرضا ديالو، والا تابعني راه غادي يربحني. قال لي نعم دابا راك فهمتيني وانت مادام فلوغر وعندك شي في اليوتيوب يعني راه غتكون عارف هذا الشيء هذا. دار فيهم قال لي مسكتوا نتوما ما تهضروش. والمهم هما يحضروا راسهم بحال الكلاب. والمهم هذا هو البلان. والسيد الاخر حتى هو يحضر راسو قال لي لا انا راه هضرت معاك زوين ودابا الا كنتي غادي الافران يلاه. قلت له ودي ما نمشي معاك، ما تمشي معايا الله يعاونني ويعاونك، انت ماشي راجل. قلت لي راه عندك ولادك انت وغيجيب الله اللي غيدير معاهم هاد البلانات هادو وغيبقى فيك الحال. والمهم هذا هو الشيء اللي كاين. المهم البوليس هضروا معايا بطريقه زوينه وعطاني لاكارت ديالي وقال لي سير خدم لك على راسك وانت راك جون، قال راك غتلقى بزاف ديال المشاكل، انت دابا راك عاد بادي في المشاكل. المهم رد البال راسك وعرف شنو كدير والله يسهل عليك. والمهم هذوك القروده خرجوا حضروا روسهم وخرجوا. وهذا الشيء اللي كاين. المهم ما صوروا والو من الاخر وانا عارف راسي شنو كندير. وهذا هو المجتمع ديالنا وهذا هو بنادم ديالنا. تلقى المشاكل غير مع المواطنين. وهذاك خونا معفر كيحسب لي راسو راه عارف شي حاجه، هو في الاخر راه ما عارف والو. المهم اخوتي هذا هو البلان اللي وقع. انا دابا غادي نرجع للطاكسيات غادي نمشي للافران ان شاء الله. والفيديو ديالها غادي نصوروا بغاو ولا كرهوا. وهذا الشيء اللي كاين. المهم تحيه لكاع الناس اللي كيشاهدونا، وما تنساوش اخوتي لايك وتشتركوا في القناه الا كنتوا اول مره غتشوفوا هذا الوجه هذا، وخليوا لينا لي كومونتير ديالكم اي ملاحظه مرحبا بها. وبقاو معنا اخوتي وكملوا معايا الفيديو حتى الاخر وشاهدوا الفيديو من الاول حتى الاخر. يلا باي جديد. اذا من بعد البلان اللي وقع لي في مكناس مع البوليس انا ركبت وصلت دابا لافران. هذه هي مدينه افران. انا وصلت دابا. المهم وصلت فيا الجوع خصني نمشي نقصي شي لعيبه، ومن بعد غنديروا شي دويره هنايا في افران خفيفه ظريفه وغنصوروا لكم ماكسيموم البلايص اللي زوينين هنايا. اي حاجه بغيتو تعرفوها غادي نصوروها لكم. المهم نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا. المهم نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، واخا تهرب لينا شويه المورال مع داك البلان اللي وقع ليا مع البوليس، ولكن ماشي مشكل. المهم فيها خير، هذه تعلمنا على مره اخرى. المهم بقاو معايا. مرحبا بكم من جديد خوتي خواتاتي. حنا مازال في مدينه افران دابا. داكشي اللي جينا عليه ما لقيناش للاسف، ولكن ماشي مشكل. دابا ما كاينش الثلج حاليا، كاينه غير الحراره، ولكن ماشي مشكل. المهم حنا غادي ندوزو هذا النهار هنايا باش المكان، ونتمنوا ان شاء الله هذا النهار يدوز بخير وعلى خير وتكون الامور مزيانه عندكم وانتم كتبعوا هذا الفيديو هذا. اهم حاجه كيف ما قلت لكم حاولوا انكم تشوفوا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر. اي واحد كيشوف هذا الفيديو يشوفه من الاول حتى الاخر، ما غاديش تحسوا بالملل. المهم غندير الماكسيموم باش نحاول نصور لكم داكشي اللي قديت عليه هنايا. المهم مازال النهار ان شاء الله. دابا يلا شي الوحده دابا. والمهم انتم راكم معايا وبقاو معايا وما تمشيوش بعيد، ما تزابيوش. للتذكير فقط هذه اول زياره ليا لمدينه افران. تقريبا المغرب المدن ديالو كلهم يعني مشيت ليهم 90% تقريبا مشيت ليهم. مدينه افران من المدن القليله اللي كنت مازال ما مشيتش ليها، وهي الفرصه جات وحنا جينا ليها. نتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم كيف ما قلت لكم. المهم المشكل دابا كيشوفك شي واحد غادي كتصور في راسك شي يبقى يشوف فيك يعني تيتلف لك الحقيقه، ما تيفقدك التركيز ديالك، ما عرفتش علاش.
محتلين حنا غادي نبقاو كنعانيو مع هذا المشكل. ما كنديرو حتى شي حاجه خايبه، كنصوروا غير روسنا. ما فهمتش انا يا بنادم علاش مازال عندنا هاد، خصنا نتغيروا شويه. شفنا شي واحد كيصور في راسو نعرفو راه كيدير شي حاجه، عنده شي قناه ديالو كيصور شي فيديو ديالو، الله يعاونو. ما نحضيوش بنادم. هذا هو الرساله اللي بغيت نوصل اخوتي. يا خوتي خواتاتي، مازال معكم ومازال مكملين لا فيديو ديالنا. فهاد مدينه افران صراحه مدينه واعره بزاف، مدينه نقيه، مدينه هادئه، ما فيهاش الضجيج. اللي بغى يتفورماطا واللي بغى يدي فوله كنصحو يجي لمدينه افران. كيف ما كتشوفوا هاد الديكور هذا ديال البني، راه تقريبا افران كلها بحال هكاك، يعني مدينه مختلفه كليا على باقي المدن المغربيه. يعني هذه مدينه خاصه، يعني عندها واحد الشكل ديالها خاص بها. المهم راه غنصور لكم مازال بزاف ديال اللعيبات غادي نصورهم لكم، حيت انا يلاه جيت دابا، ولكن غادي نحاول نستغل الوقت ان شاء الله. المهم اخوتي، كيف ما قلت لكم حاولوا تشوفوا الماكسيموم من هذا الفيديو. الا قدرتوا تكملوه غتكون حاجه زوينه، وإلا ما قدرتوش المهم كل واحد الظروف ديالو. المهم اهم حاجه ما تنساوش لايك وتبارطاجيو الفيديو مع العشران ديالكم. اي واحد بغى يجي لمدينه افران تكون عنده فكره. المهم الظهر وقريب يودن ان شاء الله. انا قررت الجامع دابا غيودن، دابا غادي ندخلوا نصليو ونمشيو نتغداو ونكملوا الجوله ديالنا. خوتي حنا مازال في مدينه افران ومازال مواصلين الجوله ديالنا. ومن هذا المنبر هذا بغيت نوجه واحد التحيه خاصه للاخ ديالي عبد الصمد. كنشكرو من هذا المنبر هذا على التشجيعات ديالو. هو من اكبر الناس اللي كيدعموني وكيشجعوني وكيقولوا لي سير كمل ما فيها والو كيقولوا لي سير كمل راك غادي توصل ان شاء الله. المهم اهم حاجه هو الدعم المعنوي، يعني ملي كتلقى واحد الانسان اللي هو تيساندك وتيقول لك سير كمل وتيشجعك وتيبارطاجي معاك وتيدير معاك اي حاجه، راه ماشي ساهل اخوتي، وخصوصا الانسان اللي باقي عاد بادي. المهم راكم عارفين كلشي. الفرصه كذلك من هذا المنبر بغيت نوجه كذلك تحيه الاصدقاء الاربعه، اصدقاء الجروب اليوتيوبرز كلهم. المهم راهم عارفين سماياهم أربعة، كنوجه لهم التحية من هذا المنبر، والتحية للناس الآخرين. أي واحد كيشجعنا، أي واحد كيبارطاجي معنا، أي واحد كيشترك عندنا، المهم تنشكروه. وما بغيتش نذكر الأسماء حيت خفت إلا ننسى شي واحد يبقى فيه الحال. المهم راكم كاملين عزاز وتهلاو ليا في ريوسكم وبقاو معايا. خوت العشران، الحباب، الصحاب، الأصدقاء، البلان اللي وقع ليا دابا شنو هو؟ وقع ليا هو كنت غادي نمشي من مدينة إفران بلا ما نمشي لواحد الرمز اللي هو معروف هنا في المدينة. وإلا جيتي لإفران وما مشيتيش تصورتي مع هذاك السبع بحال ما جيتيش لإفران. واحد السبع كاين معروف هنا في مدينة إفران. يلا معايا نشوفوه ونضرب واحد 10 تصويرات ونوريوه لكم. انا دابا كاين في شارع محمد الخامس. هذا هو شارع محمد الخامس اللي كتشوفوه، يعني طواله. باقي هنايا الشارع غادي لقدام، وكاين هنايا على اليمين الشارع ديال مولاي عبد الله. افران فيها غير جوج شوارع، كاين شارع مولاي عبد الله وشارع محمد الخامس. ولكن بصراحه مدينه زوينه واعره مكالميه، فيها الاشجار بزاف كما كتشوفوا. كاين الشجار، كاين لي ريستون، كاين دي كافي زوينين، كاين الامن، الامن الوطني. خوتي حنا مازالين غاديين، مازال كنقلب على هاد السبع ما لقيتوش. اللي سولته كيقول لي راهو من هنا راهو من هنا. المهم راه باقا تالف ليا الحقيقه. قالوا لي راه كاين هنا. المهم انا غادي نشوف على الله، شوف بارازار الا لقيتو غنضربوا شي تصاورات تمايا ونرجعوا في حالتنا. خوتي مازال تالف ليا الحقيقه، عييت من نقلب على هاد السبع ولكن ما لقيتوش. اللي سولته تيقول لي راه هكا. بقيت طالع حتى وصلت لهاد القمه هادي. هادي هي اعلى بلاصه كاينه هنايا في، ها هي الشا، هذه هي اعلى قمه كاينه هنايا في افران. واخيرا لقينا واحد جوج الناس اللي عطاونا الطريق الحقيقيه ووراونا الطريق من غادي ندوز، وغادي نمشي ديريكت من هنايا حتى غادي نوصل ليه. المهم الدراري اللي وراوني الطريق ها هما، يا بيس ليهم عطاوني الطريق الاكزاكت. المهم انا كنت غادي، كنت فقدت الامل. المهم انتم غتشوفوا هاد السباح هذا اللي داير عليه الفيلم دابا. انا راه كنسمع الدراري اللي تيجيو لافران تيقولوا لي ما جاش عند هاد السباع راه ما كاين والو. المهم انتم غتشوفوا هاد السبيع هذا و بيس ليكم. يا خوتي خواتاتي، الى هنا الفيديو ديالنا سالك. نقول لكم ان شاء الله فراسكم بزاف، ونتمنى الفيديو يكون عجبكم. ما تنساوش تخليو لي كومونتير في
في التحت ديال الفيديو الاراء ديالكم ولا المدينه اللي بغيتوني نمشيو نصورها لكم. هاد السباحه هو باقي الناس كيتصوروا معاه، يعني هنايا بزز باش تلقى فرصه تصور معاه، خاطر ما كاينش الثلج ولكن افران فيها البراني ما شاء الله. يلا تهلاو في راسكم الخوت، والى اللقاء في الفيديو الجاي. وما تنساوش صحاب ثلاثه ديال لي كومونتير الاولين، ثلاثه الكومونتيرات الاولين راه غندوزهم في الفيديو الجاي. يلا شي تعليق زوين من عندكم، ولايك واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس وباي.